السلام عليكم احبتي، نهاركم مبروك. اليوم نهار جديد وعروض جديدة اكيد، تخفيضات رائعة اللي كاينه عند مرجان. خليكم مع الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا الهميزات والتخفيضات اللي كنجيب لكم، وما تنسوش الاشتراك وال j'aime ديالكم اللي كيزيد في الدعم ديالي وكيفرحني اكيد باش ديما نجيب لكم الجديد والعروض. ودابا غادي نبداو بهاد التريكوات ديال مرجان وسريولات ديال الوليدات. كاين اشكال وانواع كيف ما كتشوفوا، كاين les tailles، الثمن ديالهم غير 119 درهم، وكاينه حتى 109 دراهم على حسب النوع ديال الثوب وعلى حسب l'article عندهم تما. كيف ما كتشوفوا كاين ديال 129، 149، 79. وما نساوش les ensembles بحال هاد الشكل هادو ديال الوليدات، ديال الدراري ماشي ديال البنيات. هنا كاينه 8 سنين وهنا كاينه عام. الثمن ديالهم كيتراوح ما بين 89 درهم و 99 درهم على حساب كل واحد وشنو باغي. بالنسبة لهادو كاين الوان، كاين اشكال زوينين بزاف وحتى ديال البرد ورائعين. كاين هادو الثمن ديالهم 89 درهم، كاين ديال 99 درهم. هنا كيف ما كتشوفوا كاين ال balisage احمر، donc ال prix promo. بالنسبة للبرومو ديال ال bonne année ديال راس السنة، وكتكون برومو ديال اخر الشهر. ديما فما تمشي للمرجان كنلقى البرومو ديال اخر الشهر كيكون فيها ال balisage احمر، كيكونوا ناقصين من الثمن، زائد كيكون حتى واحد l'avantage ديال الناس اللي عندهم la carte fidélité ديال مرجان، فاش كيدوزوها في la caisse كدوز ليهم على حساب l'article 5%، 4%، 3%، كتبقى حتى ل 20%. كاين بعض les articles ديال مرجان كتوصلوا ب la carte fidélité حتى ل 20%. شنو هي هاد la carte fidélité؟ فاش تدوزي في la caisse كتقولي ليها بغيت ندير la carte fidélité، كتاخذ غير numéro التليفون ديالك وكتصاوب لك la carte fidélité. وهاد la carte gratuite، ما كتخلصي عليها حتى شي درهم. عفوا. هنا كتشوفوا هاد les ensembles الوان رائعة. شو هاد l'orange شحال زوين، داير غير 89 درهم فاصلة 90 سنتيم، زوينين بزاف وحتى الثمن جاني رائع. الا مشيتي على برا ما غاديش تلقاي هاد الثمن. نشوفوا هنايا سبادري sport 149 درهم، ثمن زوين حتى la couleur ديالها زوينة. بالنسبة لهاد les t-shirts كلهم دايرين 60 درهم حتى ل 50 درهم. بالنسبة لهاد l'ensemble ديال هاد chemise carrée مع هاد تيشيرت دايرين غير 149 درهم. وبالنسبة لهاد l'ensemble عاوتاني ديال carré ب t-shirt حتى هو 149 درهم. غندوزو لهاد السريولات حتى هما زوينين والثمن مزيان، ما بين 149 درهم و 179 درهم على حساب l'âge. كاينين هاد les tenues حتى هما زوينين 99 درهم. اكيد ما نساوش هاد البيجامات ديال الوليدات ديال النعاس 160 درهم، حتى هما زوينين، حتى الثوب قلبتو زوين. بالنسبة les t-shirts اللي تيتلبسوا لتحت كاين 49 درهم، حتى هو فيه les couleurs زوينين. هنا كاينه هاد القبيه ديال النعاس دايرة 99 درهم، حتى هي زوينة. وما نساوش المنمر، انا واحد السيدة تتحمق على المنمر، اي حاجة فيها المنمر تناخذها. بالنسبة لهاد هاد tenue منمر حتى هو زوين. كاينين les tricots زوينين زوينين بزاف وسخان مع هاد الوقيته ديال البرد، حتى هما الاثمنه ديالهم مزيانين. حتى هاد الجين زوين قلبته رائع. انا حاولت نجيب لكم les promos ديال الوليدات حيت عارفه انا هاد الوقيته كتهلاو في وليداتكم في وقيته البرد. جبت لكم هاد les espadrilles بحال هادي دايرة 229.95 درهم سنتيم. واكيد دوزتي la carte fidélité ديال مرجان غتستافدي من بعض الدريهمات تيتنقصوا لك، كيدوزوا لك la carte، وديك الساعة كتقدري انك تقداي بهم اي حاجة بغيتي. بحال هاد espadrille دايرة 179 درهم 95 سنتيم. ها هي la couleur ديالها زوين ديال البنيتات، وحتى هي فيها les tailles. Les tailles كيتبداو تقريبا من 29 حتى 38 بالنسبة les espadrilles اللي كاينين في مرجان. هنا نرجعوا للسريولات. بالنسبة للبنات كاينين هادو les bleus ب 89 درهم، 99. بالنسبة لهذا les carrés ديال 129 درهم، حتى هو زوين غزال تبارك الله. شوفوا هاد les espadrilles ديال البنيتات، حتى هما شفت ليهم les tailles ديالهم من 29 حتى ل 38، taille 38. كيف ما كتشوفوا معنا les prix ديالو 139 درهم. كنعتذر على الصوت ديالي حيت ضاربني البرد. بالنسبة لهاد les espadrilles حتى هما 149 درهم. كاينين هادو 179 درهم، هادو sport زوينين بزاف زوينين، وحتى les couleurs اللي فيهم les couleurs باردين كيف ما كتشوفوا معنا. اكثرية داخل فيهم ال rose، بحال هادو داخل فيهم الصفر، le bleu، حتى هما زوينين. كيف ما قلت لكم les tailles كيحبسوا عند 38. بالنسبة للوليدات les tailles ديال الرجلين تيحبسوا عند نمره 38. بحال هادو بالنسبة للبنيات اللي كيعجبهم يلبسوا les ballerines دايرين 160 درهم. وهاد les prix promo، هاد les prix اللي جبت لكم برومو. اي prix شفتوه في grande surface فيه balisage حمر برومو. بحال دابا هادي دايرة 249 درهم في الثمن ديالها الاصلي، ودابا وصلت 170 درهم. وما نساوش les pantoufles، الراعي الرسمي ديالنا. ضروري خصك تكون عندك واحد جوج بانطوفات ولا ثلاثة في الدار كتبدلي بهم. اكيد هاد البانطوفات ما تخرجيش بهم غير للدار، لا بالنسبة للراجل ولا بالنسبة للمراة. موجودين في مرجان بالوان مختلفة وحتى les prix مختلف. بحال دابا هادو 60 درهم، 60 درهم كتقدري ديها للدار وتجربيها. وما تنساوش كاينه واحد الميزة في مرجان هي 10 jours ديال l'échange، 10 ايام ديال l'échange. كدي l'article للدار، كتقلبيه، عجبك كتاخديه، ما عجبكش كتحتفظي غير على ال ticket، يكون l'article bon état كيرجعوا لك sur place فلوس ديالك. بالنسبة هاد les pantoufles دايرين 70 درهم، شفتوها 69.95، ولكن الا دوزتي la carte fidélité ديال مرجان كدوز لك 7 دراهم في la carte. Une fois كدوز لك 7 دراهم في la carte كتمشي تقداي بها اي حاجة بغيتي. بالنسبة لهادو، هادو عجبوني، فيهم les couleurs مختلفين، 69 درهم. كاين ال rose، كاين البيج، كاين الابيض، كاين noir، كاين ال bleu، نتي تقدري تختاري. كاينين 69، 59، كيكون الفرق بيناتهم ديك 10 دراهم. وبالنسبة لهادو صورتهم لكم، عندهم balisage ابيض ماشي برومو. كيف ما قلت لكم هادو عندهم balisage ابيض ماشي برومو، يعني الثمن الاصلي. بحال هادو فيهم الاثمنه الاصليه، مازال ما تحطوش les promos ديالو، ولكن une fois يتحطوا les promos اكيد غادي نحطهم لكم وغادي نذكركم بالاثمنه وغادي نذكركم حتى ب la carte fidélité تقدري تستافدي منها ديال مرجان. هنا كيف ما كتشوفوا les couleurs مختلفين، الاشكال مختلفين، تقدري تاخدي اي article بغيتي بالثمن اللي بغيتي نتيا، برومو ولا ماشي برومو. بحال دابا هادي على شكل sabot 129 درهم، ثمن مزيان وحتى ال qualité مزيانه. بصراحة انا كتعجبني ال qualité. بالنسبة لهذا الشيء ديال بانطوفات اللي كيكونوا في مرجان، les bottines تا هما كذلك. واخده شحال من article من مرجان، بصراحة كيصبر ليا. بحال هاد البانطوفات هنايا على شكل sabot، كيف ما قلت لكم هاد البانطوفات هنا على شكل sabot، الثمن ديالهم مزيان في المتناول، 149، 129. هنا كاين pour les femmes.